الشعب الجزائري خوتنا، وكما كيقولوا خوا خوا، راه يعني الحمد لله كي كنبغيوهم ما عرفتش كيبغيونا ولا لا، ولكن حنا الحمد لله راه كنبادلوهم الشعور ديال الحب وصافي، هادشي اللي كاين. ودوك خرجت للشارع نسول المغاربة على الجزائريين واش باقا ديك الخوا خوا ولا ما بقاتش. المهم هذا الفيديو هذا صورته قبل 2024. المهم سمعوا اشنو الناس قال في هذا اللي الفيديو. يعني عزاز عليهم الفتنه، كيبغيو ينقصوا من الجزائريين والمغاربة كذلك، يعني عكس صحيح. كيفاش كتشوفيهم انت؟ اشنو هو الرسالة ديالك لهذوك الناس صحاب الفتنة؟ ودوك الناس الله يهديهم والله يرد بهم، هادشي اللي كنتمناو لهم. حنا الحمد لله قلوبنا صافيين عليهم وكاملنا خوت الحمد لله. المهم الله يهديهم على دوك الشيء اللي كيديروا. والرسالة ديالك للشعب الجزائري عامة؟ ما يعتبروش اننا عديانهم ولا كنبغيو لهم شي حاجة تضرهم، بالعكس حنا راه الخوت الحمد لله. وحتى حاجة يعني ما تكونش ديك العلاقة ديال الحقد تكون بيناتنا، راه الدنيا هذه ما تعرفش شنو كيوقع فيها. المهم الحمد لله على كل حال، خوتنا الجزائر الله يعطيهم الخير. امين. الاخت حسنه واش موافقة دوزي؟ ماشي مشكل. خويا الشعب الجزائري كيجيني بحال الشعب المغربي، يعني حنا خوت، فهمتش؟ يعني غير هما جوج سميات، هذاك عنده drapeau وحنا عندنا drapeau، mais بالنسبة لل culture ديالهم ولا ديالنا ولا الثقافة ديالهم راه presque بحال بحال. يعني بحال كتهضر ليا دابا مع وجده par exemple مع شي مدينة حداها، يعني راه وداروا بيناتهم les borders، فهمتي؟ يعني ما كاينش شي فرق اللي غادي نقول لك لا هذوك الناس خايبين ولا هذا. يقدر يكون السياسة والناس اللي شادين الكراسة كيف ما كنقولوا هما اللي خايبين وكيقلبوا على الفتنة باش، حيت هي مصلحتهم، لانهم هما عندهم مشاكل كيحاولوا يقادوا بالنطق ديالهم هما، وفي حين انهم خاصهم يقلبوا على الشعب شي حاجة فين يتلاها، فهمتي؟ يعني بيني وبالعكس عندي انا des amis algériens ما عندي معاهم حتى شي مشكل، وشي نهار كنتمنى شي نهار نزور ديك البلاد. الرسالة ديالك الاخيرة للشعب الجزائري؟ مرحبا بكم، المغرب راه بلادكم، يعني ما كاينش منا تشوفوا داكشي ديال les réseaux sociaux ولا كذا، راه المغاربة ما كيحملوناش، بالعكس راه حنا خوتكم كما نتوما خوتنا، ومرحبا بكم في بلادكم. شكرا لك. موافق دوز؟ مرحبا. ضرب هنا. حنا الشعب الجزائري بيناتنا كشعب حنا راه بحال بحال، يعني داكشي بيناتهم هما السياسة اللي دخلت في داكشي وشي حاجة اخرى بيناتهم، اما حنا والجزائر راه بحال بحال، الشعب الا حطيتيه مع الشعب راه بحال بحال، يعني السياسة هي اللي دخلات، دخلوا شي في شي، كاين حتى هما الشعب عندهم شي حاجات تقييدات كما حنا عندنا شي حاجات تقييدات، وداك الشيء تتشبك. الرسالة ديالك للشعب الجزائري؟ الرسالة ديال الشعب الجزائري حنا راه بحال بحال، واحد وخاوه خاوه، حنا بحال بحال. موافق دوز؟ موافق اخويا سير. هنا. اخويا اش غنقول لك، حنا كمغاربه كنشوفوا الجزائريين وكاع الامم العربية، لا الجزائر لا تونس لا الدول المجاورة لا الدول الاخرى المجاورة، كنشوفوهم اولا كمسلمين خوتنا، يعني وك des êtres humains، يعني جديرين بالاحترام وبالتقدير. يعني انا ما عنديش زعما شي فكرة اللي هي من غير هذا الشيء، يعني انهم يعني المسلمين كيستدعوا منا انه نحترموهم ونكن لهم كل التقدير وكل الاحترام. ودوك الناس اللي كيقولوا الفتنة لا هذوك ماشي خوتنا تا تا تا، يعني كيفاش كتشوف انت داك الشيء؟ كيفاش فتنة؟ ما فهمتش. يعني دوك الناس اللي كيقولوا هذوك اعداء ديالنا، يعني الشعب الجزائري ولا هما الشعب المغربي؟ لا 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 لا، لا واخا الا جيتي تدقق في المفهوم ديال العدو، انه راه يعني شي واحد اللي توشاك في حياتك، يعني ضرك بشي حاجة. انا ما الراي ديالي انه ما ضرونيش، وفي الواقع ما كنشوفش زعما شي حاجة اللي كتبين ليا بلي ان هذوك الناس لحقوا شي ضرر بيا ولا بشي شخص اخر. يعني كنظن بلي انه هذاك النقاش نقاش فارغ، والسياسة تبقى بعيدة على بين الشعبين. انا خويا السياسة داكشي بعيدين كل البعد، يعني داكشي كنناقشوا من واحد المنظور اللي هو انساني، من واحد المنظور اللي هو حقوقي، من واحد المنظور اللي هو كوني. ياك سمعتي؟ ما كنناقشوش حنا في التفاصيل اللي هي كاين اللي كيدخل السياسة مع الشعب والدين وداك الشيء. لا لا لا، المهم الخلاصة ما عندوش علاقة. ما عندوش علاقة، حيت انا كنشوف كشخص مجرد من اي خلفية، سواء دينية سواء سياسية سواء كما بغات تكون، كنشوفو كشخص كذات. يعني جدير بالاحترام وجدير بانه غير تحترمه صافي. الاحترام. والرسالة ديالك للشعب الجزائري عامة؟ الشعب الجزائري حنا خوت، والانسان خاصو ياخذ بهذه المسائل اللي هما يعني الانسانية بامتياز، يعني يجرد نفسه من اي خلفية كما بغات تكون، سواء سياسية سواء كما بغات تكون، ونعيشوا السلم ونعيشوا الامان. شكرا لك. واش موافق دوز؟ اه، ماشي مشكل، خذ راحتك. ضرب هنا. وبالنسبة لي الشعب الجزائري، المهم بالنسبة لي تنشوف ان قضية في هذاك الشيء ديال الخاوه خاوه صافي. احسن كلام قالوا. كيفاش كتشوف الشعب الجزائري؟ بحالنا بحالهم، شعب عربي امازيغي بحال بحال. و شنو هي الرسالة ديالك للشعب الجزائري؟ بالنسبة للجزائر راه خوتنا، حتى حنايا راه بحالنا بحالهم، يعني بهذا المفهوم، و يعني راه ما كاينش شي فرق بيناتنا. شنو غنقول لك، الشعب بحال بحال، بحال المغرب بحال الجزائر. بحال كما قال الاخ، خوا خوا، واخا تيكون شي مشاكل ما بين السياسه، الشعب بيناتهم راه مزيانين، داكشي اللي تنشوف انايا. يعني النظرة ديالك انت للشعب يعني خوتك؟ اه، خوا خوا، المهم كما يعني هما خوتنا بحال بحال، بحال المغاربة بحالهم. ملي تيكون شي مشاكل ديال السياسة حنا ما عندناش مع هذا الفيديو هذا ما غاديش يعجب بزاف ديال اصحاب الفتنه. المهم اخواني، هذو هما المغاربه، هذا هو القلب الكبير ديال المغاربه، ورغم الاختلافات، رغم التهجم ديال الصحافة ديال الجزائريين، ولكن حنا ما بغيناش نصعدو داكشي يكون بزاف، يعني يكون. المهم هادشي هذا هو اللي كاين في هذا الفيديو هذا. راه هادشي اللي غاديين فيه حنايا راه ماشي ما كيفرحش. الله يهدي الناس، والمغاربة راه قلبهم كبير. المهم الله يعاونكم.